السلام عليكم، واخباركم ايه وعاملين ايه؟ الصيام المتقطع وصيام رمضان من اكتر انماط الصيام اللي اتعمل عليها ابحاث وكلام رايح وكلام جاي عشان يثبتوا فوائدها لنزول الوزن وفوائدها للصحه عموما. الفرق الوحيد ان صيام رمضان هو صيام جاف، احنا بنمتنع في فتره الافطار عن الماء كمان. ضيف على كده ان رمضان عباده، يعني انت بتظبط وزنك وبتظبط صحتك وكمان بتاخد ثواب وحسنات ان انت بتعمل عباده لله سبحانه وتعالى. الدراسه اتعملت سنه 2017، كان البيز بتاعها صيام رمضان، لانها كانوا مدخلين فيها مجموعه من الدراسات بتتكلم عن صيام رمضان. ليه عملوا الدراسه دي على صيام رمضان؟ لان صيام رمضان بالنسبه لهم هو نظام مثالي، يعني الناس اللي هتشارك في الدراسه ديت هم اكيد ملتزمين بالصيام، وبالتالي بيكون في مصداقيه كبيره جدا لانك تبحث عن نظام الصيام. الدراسه دي اهميتها في انها جمعت اكتر من 35 دراسه ثانيه واتنشرت في الانيوال ريفيو سنه 2017. نتائج الدراسه كانت كالاتي: بالرغم من الصيام ليه فوائد عظيمه، الا ان انتم منتظرين تعرفوا هو الصيام بينزل الوزن ولا ما بينزلش الوزن. دي اهم حاجه عندنا وعندكم. انا عارف 60% من المشاركين في الدراسه نزل وزنهم بالرغم من انهم ما غيروش في عاداتهم الغذائيه. كانت نسبه نزول الوزن من 3.5% ل 14% من الوزن الكلي، ده غير التغييرات في الدلالات الحيويه اللي هي التحاليل الطبيه. السكر والضغط اتظبطوا والكوليسترول النافع زاد والكوليسترول الضار قل. الصيام يؤدي إلى انخفاض تلقائي في السعرات الحرارية وبالتالي انخفاض في الوزن. الصيام بيؤدي إلى زيادة هرمون النمو حوالي 5 أضعاف، يعني بيؤدي إلى زيادة بناء الكتلة العضلية وخسارة الدهون، ما هو دوت وظيفة هرمون النمو. بيحسن من التعبير الجيني للصفات الوراثية عن نفسها. يعني ايه الكلام ده؟ يعني بتخلي الجينات تظهر صفاتها الكويسه وتخفي صفاتها السيئه. ان انت لو والدك او والدتك بيعانوا من السمنه فوارد جدا ان جيناتك لا تعبر عن هذه الصفه، بالرغم ان انت بالفعل جيناتك تحمل صفه السمنه ولكنها مش هتعبر عنها. ليه؟ لان الصيام بيخفي صفه التعبير الجيني عن السمنه. ده علم طويل اسمه الابيجينيتك، اتكلمنا عليه قبل كده وهنتكلم عليه تاني، وهو التعبير الجيني عن الصفات الوراثيه. يعني الصيام بيحسن من ان جيناتك تتحدث عن نفسها بشكل جيد وشكل حسن. الصيام بيقلل الشيخوخه المبكره وبيزود عمليه اسمها الاوتوفاجي، دي الطريقه اللي بيتخلص بيها الجسم الخلايا المتدمره، الخلايا اللي هي اصبحت غير حيويه في الجسم، وبالتالي دوت بيؤخر الشيخوخه المبكره. خلينا اديكم مثال، زي مثلا الخلايا اللي بتعطل في المخ وبالتالي بتسبب لي الزهايمر او بتسبب لي الباركنسون ديزيز اللي هو شلل الرعاش. الصيام بيؤدي الى التخلص من الخلايا دي بطريقه مستمره، وبالتالي بيؤخر من الشيخوخه ومن الامراض المزمنه المصاحبه للشيخوخه. بيزود من حساسيه الانسولين وبالتالي بيقلل من مقاومه الانسولين. ده بالنسبه للناس اللي عندها مقاومه انسولين او الناس اللي عندها مرض السكري النوع الثاني. ده غير طبعا انه بيزود الكوليسترول النافع زي ما قلنا وبيقلل الكوليسترول الضار. الحاجات دي بتحصل في حاله صيام على المدى القصير. يعني ايه على المدى القصير؟ يعني احنا بنصوم فتره ونرجع ناكل تاني، ونصوم فتره ونرجع ناكل تاني، زي صيام رمضان شهر واحد في السنه، وبعد كده صيامنا بيبقى اثنين وخميس، بيبقى 3 ايام في الشهر، ولكن مش متواصلين في الصيام، لان تواصل الصيام ليه ضرر اكتر من النفع. سبحان الله، الواحد كل ما بيقرا في العلم بيتعمق فيه بيكتشف فعلا حكمه الله في تحريم الصيام المتواصل، لانه له ضرر اكتر من النفع. وهنا عشان ما اطولش عليكم هقول لكم خلاصه الكلام. رمضان فرصه عظيمه عشان تحقق هدفك، ما ينفعش تسيب رمضان يفوت منك الا وانت محقق هدفك. الصيام هيحقق هدفك وهيساعدك في انك تنزل وزنك، انك تظبط هرموناتك، انك تزود الجروث هرمون، هرمون النمو، وانك تعدل مزاجك ونفسيتك بسبب الروحانيات الجميله اللي فيه. رمضان كمان هيساعدك تنظم السكر والضغط ومقاومه الانسولين، كمان هيساعدك انك تقلل الكوليسترول الضار وتزود الكوليسترول النافع. انت تستاهل انك تبني نفسك وانك تحافظ على صحتك العقليه والبدنيه. صدقني انت تستاهل الافضل. ونقول سلام.